بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نيجي على الطيارة دي. احنا قلنا إن اوبجكت، بس هو الطيارة دي في نفس الوقت كلاس. طب ازاي يبقى كلاس وطيارة؟ يبقى كلاس اوبجكت. هو اوبجكت وفي نفس الوقت كلاس. طب نيجي نضغط كده على الطيارة، هنشوف الكود بتاعها مكتوبة ازاي. مكتوب كلاس بلان، يعني الكلاس ده كلاس البلان، دي كلاس اسمها بلان، ده اسم الكلاس. طب عملنا الكلاس مقسوم لنصين، نص للاتريبيوتس ونص للاكشنز، زي ما في هنا نص للاتريبيوتس ونص للاكشنز في الجدول. هنا برضو في نص للاتريبيوت ونص للاكشن. في النص بتاع الاتريبيوت مكتوب ايه؟ نقعد بقى نعرف الخصائص بتاعتها. بنقول هنا attribute طيب attribute، وده اسم attribute اسمه name. يبقى attribute الخاصية اسمها name، احنا بقى اللي نسمي براحتنا. طب وايه اللي في النص ده؟ مكتوب type equal text، يبقى نوع الاتريبيوت نصي، يبقى اسمها لازم هيبقى نصي، مش هينفع نكتب 3 ولا 5 ده، ولا نكتب مثلا احمر. لازم يكون نص اسم الطيارة، يبقى ده لازم هيكون نصي. نيجي عملنا اتريبيوت تاني، عرفنا اتريبيوت تاني، قلنا النوع بتاع الاتريبيوت ده هيبقى لون، واسم الاتريبيوت color، يبقى ده ممكن يتغير. color بصفة عامة ممكن يبقى احمر، ممكن نبدله يبقى ابيض اصفر، اي لون، بس المهم انه يبقى color. وبعدين قلنا ان اسمه color. لو رجعنا في الجدول هنلاقي نيم اهو معمولة من الاتريبيوت، وكولر معمول، ونمبر اوف وينجز هنلاقيها معمولة برضو هنا اهو تحت. قلنا ان النوع بتاعها هيبقى نمبر. ليه؟ عشان عدد الاجنحة يا 2 يا 3 100 اي حاجة، بس هيبقى نمبر. طب جينا في خانة الاكشنز، قمنا جايين قايلين اكشن فلاي. طب ليه ما قلناش النوع؟ ليه قلنا الاسم على طول؟ لان ببساطة الاتريبيوت هنغير فيه الخصائص، بتتغير من طيارة لطيارة. يعني لو عربية ممكن الشركة تكون تويوتا، عربية تانية الشركة تكون بي ام دبليو، ممكن يكون لونها احمر، عربية تانية لونها اصفر. يعني الاتريبيوتس بتختلف. اما الاكشنز كل الطيارات بتطير وكل الطيارات بتهبط، مفيش طيارة ما بتطيرش، لازم الاكشن ما بيتغيرش، يبقى هو اكشن ثابت. ده خاصية متغيرة، يبقى احنا هنكتب الاسم على طول في الاكشن. وبعدين جوه الاكشن ده بقى لو دخلنا جواه هنلاقي بقى مكتوب ان الطيارة تطير، تشغل المحرك وبعدين تعمل كذا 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 تقوم تطير. ما علينا، المهم يعني ان الاكشن فلاي مش هيتكتب فيه طيب. وبعدين اكشن لاندنج هبوط، بتهبط برضو، بتعمل خطوات عشان تهبط. وبعدين اكشن اسمه ستوب، بتقف. طب ناخد بقى يعني نرجع لموضوعنا الاساسي اللي هو الكلاس. ايه الفرق بين الكلاس والاوبجكت؟ الاوبجكت نسخة من الكلاس. طب ازاي يعني؟ نفهم برضو. يعني لو جينا هنا اهو كده وعملنا طيارة، ده اوبجكت. عملنا طيارة تانية ممكن يكون لونها مختلف عن الطيارة دي، بس الاتنين طيارة، الاتنين نفس الكلاس، ده اوبجكت لوحده، ده اوبجكت منفصل عن الاوبجكت ده، اوبجكت تاني خالص. بس الاتنين طيارة، الاتنين نفس الكلاس من الكلاس بلان. يعني الكلاس بلان بس مغيرين في الخصائص، وده خصائصه متغيرة. يعني ممكن نعمل مليون اوبجكت بس هما كلهم هيفضلوا في الاخر طيارات، كله طيارة بس كله اوبجكت لوحده. ده نوعه كذا، شركة اللي عملت ده كذا، ده بحجمه كذا، ده اسمه، ده لونه كذا. يعني الصفات هتتغير، يعني الصفات هتتغير. يبقى الكلاس هو اللي الاوبجكت بيتاخد منه، يعني الاوبجكت نسخة من الكلاس.
بس الاتريبيوتس بتاعته بقى متغيرة حسب ما الواحد عايز. يعني المصنع عايز يبقى لونه كذا وكذا وكذا، يبقى المصنع هو اللي بيعمل. نفس الكلام في المبرمج لما يكون عايز يعمل برنامج، هو بقى اللي بيختار الاوبجكتس الاتريبيوتس بتاعتها. ناخد مثال تاني كده على برنامج. هو البرنامج ده اهو، أو ده تكست بوكس، وده تكست بوكس، وده تكست بوكس. بس ده في خاصية اسمها التكست اللي مكتوب جواه، ده تكست وده تكست. هنا خاصية التكست فاضية، هنا خاصية التكست مكتوب فيها الرقم ده برضو نص، بس هنعرف بعدين ازاي. وده نص. يبقى يبقى ده كلاس. كل ده التلاتة دول تكست بوكس، بس خصائصهم مختلفة. التكست مختلف، ده فاضي، ده مكتوب فيه رقم، ده مكتوب فيه نص. طب نيجي على الزراير دي كلها زراير. الزرار ده كلاس، ده مشتق من الكلاس بوتون، وفي له خاصية اسمها تكست انا كتبت فيها بيست. والخاصية اللي اسمها كوبي النوع بتاعها نصية، انا كتبت فيها كوبي. طب في نوع اسمه سايز، نوع رقمي بيتكتب فيه حجم. الحجم ده انا اللي بكتبه، يعني ممكن يكون دلوقتي هو 50 في 25، ممكن 50 في 10 تقريبا يعني. انا كل ده بوتونز، كلها بوتون بس مختلفة في المواصفات، الاتريبيوتس بتاعتها مختلفة. يبقى الاوبجكت كلاس بس متغير، الاتريبيوت بتاعته متغيرة. يبقى الكلاس هو ممكن نعتبره ان الكلاس الاساسي، والاوبجكت هو بقى الكلاس الابن. ده الكلاس الاب، وده الكلاس الابن. وكان في له كذا ابن، كل كلاس كل اوبجكت له خصائص معينة. ده مثلا يعني لو اخدنا الانسان كاوبجكت ككلاس، يبقى في كذا انسان. في انسان شعره سايح، انسان شعره خشن، في مثلا واحد يعني واحد طويل، واحد قصير. في كل انسان خصائصه مختلفة، صوته مختلف، ده صوته كذا، ده صوته عالي، ده صوته صغير. يعني الكلاس ده كله انسان، بس الاوبجكت ده كل واحد فيهم اوبجكت مختلف. يبقى الاوبجكت مشتق من الكلاس، بس الاتريبيوتس بتاعته متغيرة، والاكشنز زي ما هي. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.